وهو هناك تواصل دائم بين المواطن ورجال الأمن، وأخص بالذكر فئة التلاميذ والتلميذات أي الناشئة التربوية. من طبيعة الحال هناك حدث طارئ خلال الأسبوع الماضي، وهو فقدان أخ لنا رئيس المنطقة الأولى للأمن الوطني لزوجته التي انتقلت إلى عفو الله. لنقف جميعا لقراءة الفاتحة ترحما عليها وعلى كل ملائكته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. رمضان سأنادي على السيدة المديرة لتنهي بدلوها بكلمة بالمناسبة، فلتتفضل مشكورة. الحمد لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد أحييكم بتحية الإسلام وأرحب بكم وأرحب بالحضور الكريم في شخصي السيد الضابط عبد العالي البوسعيدي والسيد الضابط لبيب المساوي. أرحب بالطاقم المرافق له، أرحب بالسلطات المحلية، وأرحب بفلذات أكبادنا. فلذات أكبادنا هم الثروة الحقيقية. هنيئا لك أيها التلميذ، هنيئا لك أيها التلميذ. أرحب بالطاقم التربوي والإداري، وكلمة ترحيب موصولة أيضا بكلمة شكر، فكلمة شكر موصولة لكل من ساهم من بعيد أو من قريب. وكذلك أرحب، وهي لا تحتاج إلى ترحيب، هي موجودة معنا، متفاعلة معنا تفاعلا إيجابيا، متواصلة معنا تواصلا حيا مباشرا. وهنا جمعية أمهات وآباء وأولياء التلاميذ. وأتقدم بالشكر للتلميذة التي تلت علينا آيات بينات من الذكر الحكيم. بناتي، أبنائي، فلذات أكبادنا، نهيبكم أن لقاء اليوم هو لقاء تواصل حي مع رجال الأمن. رجال الأمن يا فخر الوطن، رجال الأمن يا سيوف الحق في وجه الفتن، عزكم ربي رجال الأمن. أحيطكم علما بناتي أبنائي أن هذا اللقاء اليوم يندرج في الشراكة المبرمة بين وزارة التربية الوطنية والتكوين المهني والمديرية العامة للأمن الوطني. ولقاء اليوم الهدف منه هو الحملة التحسيسية، هو لتوعية أبنائنا. إذا لقاء اليوم يندرج لكم لتحصين أنفسكم من الوقوع في السلوكات المنحرفة. هذه السلوكات التي تكون بإعادة إما من الطرف الآخر بالتعرير، أو سلوكات التلميذ، الأفعال التي يقع فيها الوقوع التلميذ نفسه في مثلا في الفعل الذي يسمى ويأخذ بعدا آخر هو بعد الجريمة. والهدف أيضا هو تحسين التلاميذ وتحسين المحيط ضد مختلف الجنوح والإدمان، ولتوطيد الوعي الأمني لديكم، وتعزيز هذه الشراكة المجتمعية بين المؤسسة الأمنية ومحيط المدرسة والأكاديمية من جهة أخرى، ولترسيخ قيم المواطنة والانفتاح لدى فئات التلاميذ، أي أنتم فئة التلاميذ، وذلك من أجل الارتقاء بالمحيط المدرسي. ما معنى كلمة الارتقاء بالمحيط المدرسي؟ هو هذا المحيط
يجب ألا تشوبه شائبة. يجب هذا المحيط المدرسي ألا يكون متنافيا مع نطاق الأخلاق. نطاق الأخلاق ما أحوجنا اليوم إلى أن نلتزم وأن نتشبث بالقيم. إذن لقاء اليوم هو تأسيس لكي لا يقع التلميذ في السلوكات المنحرفة والتي تتنافى مع الأخلاق. قلت لكم في البدء أنتم الثروة الحقيقية، وقد أكد على ذلك سيدنا نصره الله محمد السادس أعزه الله في الخطابين الأخيرين، خطاب عيد الشباب وخطاب ثورة الملك والشعب وهذا قوله صاحب الجلالة. أنتم معشر الشباب تشكلون الثروة الحقيقية للوطن اعتبارا للدور الذي تنهضون به كفاعلين في سياق التطور الاجتماعي. ففعلا أنتم الثروة الحقيقية، وفعلا لا منظومة وزارة التربية الوطنية ولا المديرية العامة للأمن ولا المجتمع المدني الكل في خدمتكم. ما عليكم إلا الإنصات. إذا أنتم الثروة الحقيقية وأنتم دعامة مستقبل البلاد كما نص على ذلك الخطاب أعزه الله. وشكرا. وهنا أعطي الكلمة للسيد الضابط السيد إدريس المساوي. وبالتالي كنلتمسوا انكم تحيطون اكثر اهتماما بالمحيط المؤسسه، لا السيدات والساده رجال التعليم داخل المؤسسات، الاطر الاداريه والتربويه، بالاضافه الى مجموعه من التحرشات ومجموعه من السلوكيات اللي هي متواجده في الشارع العام. وبالتالي نوهبكم ان تعينونا اكثر وتعطوا للاداره العموميه اكثر اهتماما، لما ربما كما قالت السيده المديره باعتبار ان هذه الناشئه هي الثروه ديال البلاد وبالتالي هي المستقبل، وعلى امل ان يكون ان شاء الله الرحمن الرحيم تعاون مشترك ما بين المؤسسه وما بين كذلك المحيط الخارجي. ثم كذلك لا ننسى ان من محاسن الصدف ان العميد الممتاز الذي سيقوم الان بالعرض للاشاره فهو تلميذ تنميه مناجي. خريجو المؤسسات ديال تنميه المناشد كل عاملين بها. هي الكفاءه ديال التلاميذ الحمد لله وصلت الى مراتب عليا، وهو الان ياتي اليوم كضابط ممتاز للامن الوطني لكي يلقي محاضره او ندوه في اطار التواصل، على امل ان تكونوا انتم كذلك قدوه له ولكل المكونات التي تخرجت من هذه المؤسسه. فليتفضل الطالب والعميد. أشعر بالفخر مرة أخرى أنني واقف بجنبكم، وعلى أمل أننا نحدث واحد النقاط هي أساسية جدا. التواصل الاجتماعي الحديث أو الاجتماعي اللي راه في الأوساط الاجتماعية. كنشكروا السيدة المديرة، كنشكروا الطاقم التربوي، كنشكروا جمعية الأمهات والآباء والأمهات على الحفاوة وعلى الإصرار ديالهم على الحضور. أن تشخص شخصية التلميذ كما ينبغي وكما يجب هو أن تعيش ظروف وثنايا شخصية التلميذ. تلميذ مواظب، تلميذ يقصد المدرسة بهدف التعلم لا بأي هدف آخر، تلميذ تكون الرابطة الحقيقية بينه وبين الطاقم التربوي أو الطاقم الإداري بغض النظر على الصفة التي يمثلها هي علاقة التقدير والاحترام. الفكرة التي أشارت إليها السيدة المديرة فكرة طيبة جدا، وذلك العديد من التلاميذ والتلميذات الذين حقيقة لا ينظرون إلى تلك المزايا التي يتوفرون عليها، لأننا عندما أشياء نتوفر عليها نعتقد بأنها ملكنا إلى الأبد، ولكن لا نعرف قيمتها إلا متى؟ إلا حين نفقدها. الحقيقة أنا ما جيتش باش أنا نهضر لكم مع المواطنة بقدر ما أنها مخلوقة معنا كمغاربة. إذا أنا الفكرة الحقيقية في اللغة ديال التواصل ديالي مع التلاميذ هي أنني نسمت لهم ماشي نقول لهم، لأن حنا محتاج اللي يسمعنا. كل شيء هنا محتاج اللي غادي يسمع له، ماشي اللي غادي يبقى يفخر راسو بهضره لغة أخرى.
كاين اللي كتبقى تقول له حتى ما كيسمع حتى شي حاجه من الهضره اللي كتقول له او ما كيدير منها حتى شي حاجه. اذا نتوما هما اللي غادي تكونوا الاساتذه المحاضرين، وحنا ما علينا الا نستافدوا من عندكم، وعلى اساس اننا كنكملوا بعضياتنا. حنا خلقنا الله سبحانه وتعالى فينا واحد الخاصيه ديال النقصان، يعني كل واحد فينا راه ما كاملش، حتى واحد فينا ما عنده كل شيء. اذا جينا باش نتواصلوا في هذا الاطار، اللي عنده شي حاجه يحاول يعطيها لنا الله يجازيكم بخير، ولو تكون شكايه. اذا اللي عنده موقف او تذمر او شكايه او تصور ما فهموش حول الطبيعه ديال العمل ديالنا حنا في الشارع العام، حنا هنا الا باش نتواصلوا معاه، ولكن في اطار ديال المواطنه. عندما اتحدث عن المواطنه، المواطنه هي عباره عن عرض بسيط يستطيع اي واحد، اي شخص او اي فرد منكم ان يتحصل عليه عند تبحره في الشبكه العنكبوتيه، ولكن علينا ان لا نضيع الوقت في عمليه البحث او عمليه الروايه. علينا ان نستمتع بهذا الوقت في ان اسمعكم جيدا واتواصل معكم بشكل محكم. شكون اللي يعطيني تصور عن المواطنه؟ عن السلوك أو القيم الذي يتمتع بها كل مواطن في المغرب أو غيره من الشعوب، أي هي مجموعة من القيم التي يجب أن يتمتع بها المواطن. ليس أي مواطن سوف يتمتع بها إلا المواطن الذي يحس أنه له شعور بأنه مواطن حقيقي في الوطن. يحس بالانتماء. نعم، بالانتماء إلى وطنه. مكان في هذا العالم، على الخريطة يعني ديال العالم. أعطيني فكرة، أعطيني مشهد من المشاهد ديال المواطنة بحال هذا. الأسبوع الذي مضى طالعين في واندو، هي تلميذة معنا غادا قدامنا، كانت محاولة سرقة، حتى شي واحد ما هضر. هنا غياب مفهوم المواطنة. نعم، غياب ما كاينش بتاتا. مثلا كتشوف أنه واحد ما بين الألف يشعر بهذه الكلمة، يشعر أنها موجودة في كيانه، ما أننا لا نشاهدها، لا نحس بها أنها موجودة صراحة. إذا شكرا للزميلة ديالكم أعطتنا مشهد. أنا كنعتبر أن اللي ما كيفهمش المواطنة أو اللي ما كيقومش بالمواطنة واللي ما كيكونش عنده واحد الحب ديال الوطن ديالو أو ديال الملك ديالو، هذا كيكون عنده واحد الغياب ديال ما كيكونش اللي كيحسو ولا كيعطيه بحال دابا كاينين بزاف ديال التلاميذ زعما برا، بينما حنا كنقوموا ولا كنهضروا هما ما عارفينش حنا شنو كنديروا. انا استاذ بالنسبه لي المواطنه هو اللي المواطن او اللي يستاهل اسم المواطن هو اللي يكون كيحترم القوانين ديالو. كاملين لانها مداخلات ايجابيه وخلاقه وكتعبر على واحد تصور مبدئي لفكره المواطنه، والمواطنه هي حب للوطن، يعني تحس بانتماء، تحس برغبه اكيده في ان تقول بفخر انا مغربي. هذه النقطه الاولى، ان تشعر بالفخر عندما تقول لنفسك بأنك أنت مواطن مغربي، بغض النظر عن الإكراهات وبغض النظر عن التصورات كيفما كان نوعها، بغض النظر عن إكراهات الشارع العام، بغض النظر عن الإكراهات الإدارية أو الطابو الرتيب الذي قد نصادفه أثناء توجهنا لإحدى الإدارات العمومية أو ما شابه، إلا أن حب الوطن هي فكرة قمينة داخلة، يعني توجد بقوة تقبض في نفوسنا وفي ذواتنا وفي قلوبنا، ونحب هذا الوطن للا شيء. من يقول ماذا أعطاني هذا الوطن عليه أن يسأل نفسه ماذا أعطيت أنا لهذا الوطن. بالتالي لا يكون المؤمن مؤمنا حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. تتكون من 3 نقاط أساسية لا محيد عنها، إذا غابت إحداها لن نسمي تلك البقعة بوطن. تحديد الجغرافي يعني رقعة جغرافية. زدني الشعب. النقطة الثانية، النقطة الثالثة قوانين أو السيادة. السيادة 3 أجزاء لكي نقول بأن بقعة من البقاع هي دولة. رقعة جغرافية، شعب يعيش على مستوى تلك الرقعة، ومن جهة أخرى سيادة، لأن دولة بدون سيادة ليست دولة. والسيادة هنالك سيادة خارجية وسيادة داخلية. السيادة الخارجية يعني من اهتمام النظام. النظام ككل هو الذي يحمي الوطن يحمي سيادته الخارجية جراء يعني الدول التي تكون في الجوار، ولكن هنالك سيادة داخلية على لا يستطيع، هذه أخطر من السيادة الخارجية. السيادة الخارجية العدو ديالك باين، السيادة الداخلية العدو ديالك ما باين.
لانه كيكون معك كيشرب معك، واحيانا كيكون كينعس في البلاصه اللي كتنعس فيها وانت ما عارفوش. هذا اخطر لانه داير بحال داك الفيروس ديال الفياج. عارفين الفيروس ديال بطبيعه الحال هذا كيتلبس بواحد خواص بعيده عنه لكي يتمكن من الجهاز المناعتي للجسم، للجهاز المناعتي للجسم الانساني. بالتالي هادو اشخاص اخطر. ولا نعتقد بان الاشخاص الذين قاموا باعمال ارهابيه او الذين تصور لذواتهم او لعقولهم يعني بسيطه متواضعه انهم سوف يحققون الضرر بهذا الوطن بانهم يعني اشخاص نيرون، بانهم اشخاص اذكياء، بل على العكس من ذلك تماما. إذا أنت سوف يكون بمثابة الشخص الغدار، الشخص الخائن الذي لم يثمر فيه يعني لا ماء هذا الوطن ولا يعني خبزه ولا رغيف هذا الوطن. بالتالي هؤلاء الأشخاص لا تتوفر فيهم المواطنة التي نحاول أن يعني ننشر مفهومها بشكل مبسط ودقيق، ولكن باستقائها من معارفكم ومفاهيمكم التي أدليتم بها قبل قليل. مشكورين على على هذا التواصل. ولكن سأعطي الكلمة للزميل ديالكم. قبل أيام تعرض أجنبيان إلى اعتداء همجي يعني لا يمت للتحضر مثله من طرف شخصان أخذا ينهجان على هذان الأجنبيان بطريقة شرسة وبطريقة همجية. هذا تصرف غريب، ولكن هنالك مجموعة من المواطنين الشرفاء، مجموعة من المواطنين يعني الذين لديهم غيرة ولو على اقتصاد الوطن قاموا بإيقاف هؤلاء الأشخاص حتى يعني حضر جهاز ديال الأمن وقام بالإجراءات يعني اللازمة في حق أولئك الأشخاص. أنا ما أرغب فيه هو أنه هذه بذرة طيبة أو بادرة طيبة يعني أبانت في الأفق حول التصرف تجاه الأشخاص المجرمين، ولكن ما ينقصنا هو تعليمها فقط أثناء ملاحظة أي تصرف من هذا القبيل. بسم الله الرحمن الرحيم. محمد برزق، رئيس جمعية أمهات وأباء أولياء التلاميذ ثانوية تأهيلية منير رشيد بفاس. الواقعة الأمسية هي في إطار الشراكة المبرمة بين وزارة التربية الوطنية والتكوين المهني والمديرية العامة للأمن الوطني، كتحتضن القاعة ديال الندوات بالثانوية التأهيلية حملة تحسيسية بحضور مكونات من التلاميذ، عينة من التلاميذ، وكذلك أطر جمعية أمهات وأباء أولياء التلاميذ، ثم كذلك الفيدرالية الوطنية لجمعية أمهات وأباء أولياء التلاميذ فرع فاس، وكذا بعد فعالية المجتمع المدني حول الحملة التحسيسية التي تقوم بها المديرية من أجل أولا محاربة الجريمة الإلكترونية، ثم كذلك روح المواطنة، استتباب ما يسمى بمبدأ روح المواطنة داخل التلاميذ، ثم علاقة كذلك بين المدرسة العمومية والإدارة العامة للأمن الوطني. في الواقع هذه الندوة هي نحن في أمس الحاجة إليها كآباء بالدرجة الأولى كجمعية الآباء، وكذلك كتلاميذ وتلميذات، لأنه في الواقع لإحياء روح المواطنة وإذكاء مبدأ التعاون ومبدأ المعرفة بالجريمة ومحيطها وما يحوم حولها. ارتأت كذلك أن نكون حاضرين هذا اليوم من أجل هذه الحملة التحسيسية، أولا من أجل استشعار مبدأ العمل، مبدأ النظام، مبدأ المسؤولية المدنية، ثم كذلك محاربة كل الشوائب وكل السلوكات اللامدنية التي تعوق المسيرة التربوية للتلاميذ سواء داخل المؤسسة أو خارج المؤسسة، وبالتالي حتى المحيط المؤسسة يجب أن ينخرط. وهذا هو علاش متواجدين اليوم حنا كجمعية الآباء وكذلك فعالية المجتمع المدنية حاضرة في هذه الندوة هذه من أجل أولا معرفة ما لنا وما علينا من حقوق وواجبات في علاقتنا مع سلك الأمن ومع رجال الأمن بكل مكوناته. فتحية خاصة لرجال الأمن القيمين على استتباب الأمن من مكونات على رأسهم السيد ولي الأمن، وكذلك السادة رؤساء المناطق والسادة رؤساء الدوائر وكل المصالح الخارجية للأمن الوطني بولاية فاس. وشكرا.